أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تخطي نمبر 2 مركبات. جيم تا تا حا تا. يا جيم با با خا تا تا ها با تا. يا ها تاها نون تا ها. ياها با باها ألف باها ميم. دال ذال جيم دال. خا ذال را زا جيم را. خا زا را زا. يا را تا زا. سين شين سين لام شين لام. صاد ضاد طاء ظاء صاد باء طاء باء. ضاد ألف ظاء ألف. عين غين همزة. عين زا غين را. صاد عين ضاد غين.